المكون الرئيسي باش يطلع لك العسل بنين وزوين وما حامضش هو القالب ديال السكر. كاين الفرق ما بين العسل ديال القالب السكر وما بين العسل ديال السنيده. القالب ما كيجيش حامض، سنيده كيجي العسل ديالها حامض، ديري فيه اللي درتي. المهم كتاخدي السكر ديالك، القالب فيه 2 كيلو. انا بغيت ندير هنا جوج قوالب، c'est-à-dire بغيت ندير 4 كيلو ديال السكر. كل قالب تنديروا ليه 2 لتر الماء. تصنتوا ليا البنات، 2 لتر الماء في القالب ديال السكر اللي فيه 2 كيلو. علاش؟ باش العسل ديالي يطيب مزيان، لان كيلو راه دغيا تيتعسل الا درتي يترو تاع الماء وما كيجيش زوين، كيتحجر الا طفيتي فيه الحلوة الشباكيه او البريوات. فهنا كديري 2 لتر ديال الماء في كل قلب تاع السكر وديريه وتبيتيه ليلة كاملة باش يذوب مزيان، وكتحركي حتى تيذوب مزيان، كيبقى غير السكر دايب، يعني ماشي محجر او قاعد لك في قاع ديال الكوكوط ولا في شي حاجة فاش درتي، لا، يكون دايب بصفة نهائيه.